مضت 17 سنة على انتقالنا إلى أستراليا، ولا أزال أجد نفسي ضائعا بصورة كاملة في أغلب الأحيان. وصلت في منتصف الشتاء مع زوجتي وابني الذي كان في الشهر السادس من عمره. كنا نعرف القليل من الإنجليزية، لم يكن ما توقعناه. كانت الأمور صعبة كل يوم: شراء البقالة، الذهاب إلى المصرف، تصفح جدول مواعيد القطار. ولكننا كنا شبابا ومتحمسين ومصممين على صنع حياة جيدة هنا. أصبحت الأمور أسهل. كونا أصدقاء في جاليتنا، وجدت وظيفة، أحبت زوجتي بيتنا الجديد. بدأ مستقبلنا مشرقا جدا. في ذلك الوقت، رغم أننا كنا نواجه كل تحديات كوننا في بلد جديد، كنا سعداء. كانت لدينا صورة عن كيف ستكون حياتنا، ولبضعة سنوات قليلة كنا نعلم إلى أين كنا ذاهبين. عندما بلغ ابننا 4 سنوات، كان لا يزال غير قادر على التكلم، ولم يكن يلعب مع الأولاد الآخرين. أتصل بوالدتي في موطني الأصلي وتقول بأن الصبيان ينمون بصورة أبطأ من البنات، وبأنه سيكون على ما يرام، وكنت أصدقها. ولكن زوجتي أصرت على وجود شيء خاطئ عنده. أعلم بأنه لن يستمع وكان شقيا بعض الشيء، ولكن كنت فقط أفكر بأن الصبيان سيكونون صبيانا. في أحد الأيام أتيت إلى البيت من العمل. لم أرى زوجتي سابقا مضطربة هكذا على الإطلاق. قالت لي بأنها لم تدري ماذا تفعل معه، هو لا ينظر إليها، لا يبتسم لها. قالت: لم تقدر على التعاطي معه. هذه ليست غلطته، يجب عليك تعليمه كيفية التصرف. أنا أعمل طوال النهار وأدفع الفواتير وأقوم بواجبي كأب، لماذا لا تقومين بواجبك؟ كيف كنت قاسيا كذلك في ذلك اليوم. حان وقت ذهاب ابننا إلى المدرسة، وفكرت بأن ذلك قد يصلح الأمور. لم يمضي وقت طويل بعد البدء حتى قالت المدرسة بأن لديه مشاكل في التفاعل الاجتماعي والتواصل. أذكر أنني كنت أفكر مع نفسي: حسنا، وأنا كذلك. أنا أسترالي جديد، ليس بمقدوري التحدث بالإنجليزية بصورة جيدة جدا. ولكنها ذكرت عند ذلك التوحد، وتوقف قلبي. لم أعرف ما هو، ولكن ظهر الأمر كأنه جدي. اقترحت المدرسة بأن آخذ ابني إلى الطبيب. قالت إنه من الأفضل الحصول على تشخيص في أقرب وقت ممكن. عند ذلك سيكون بإمكاننا فهم لماذا يتصرف ابننا بهذه الطريقة، وتوضع خطة لكيفية مساعدته. قال لنا الطبيب بأن التوحد هو اضطراب في النمو، وهو يؤثر على الطريقة التي يتواصل فيها ابننا مع الأشخاص الآخرين ومع بيئته. لم أستطع أن أصدق عندما قال لي بأنه يوجد في أستراليا أكثر من 200,000 شخص عندهم توحد، وذلك يشكل 1 من كل 100 شخص. قال الطبيب: سيكون التوحد موجودا عند ابننا على مدى حياته. فجأة أصبحنا ضائعين مجددا. لم أدري إلى أين أذهب أو ماذا أفعل. كنت خائفا، كنت وبشدة أريد أن أساعد ابني، ولكن لم أعرف كيف. تلاشت الصورة الجميلة لمستقبل عائلتي. أصبح التسوق كابوسا. لم يتماشى ابني بصورة جيدة، وكي أكون صادقا لم نتماشى نحن أيضا. كان يظهر عليه بأنه مستحوذ عليه من كل شيء حوله. لم يستطع التعاطي مع ذلك. كل الضجيج والناس كان ذلك كثيرا بالنسبة له. لم ندرك في ذلك الوقت بأن الأضواء الساطعة كانت تزعج عينيه. وكان صعبا لأنه كان هناك القليل من الأشياء التي قد يأكلها. كان الخبز المحمص العادي والتفاح هو كل ما يريده. يوما بعد يوم فكرنا بأنه قد يصبح مريضا. أخافنا الفحص.
يمكن لأحد بأن يلمس شعره. لم يكن باستطاعتنا تمشيطه بالفرشاة أو غسله. بالتأكيد لم نستطع قصه. أذكر أول مرة ذهبت فيها إلى الحلاق. في ذلك اليوم وعدت بأن لا أخذه مرة أخرى على الإطلاق. تمشط زوجتي شعره بلطف بالفرشاة عندما يكون نائما. كل ولد عنده توحد هو مختلف. يمضي كل من الأهل في رحلتهم الخاصة، إنها وفي مجملها عن التعلم عن ابنك وفهمه. مع مرور الوقت زال اللوم والإرباك إذ بدأنا بالتعلم عن كيفية مساعدته. لم نكن بحاجة للقيام بذلك لوحدنا. استمر العديد من الأشخاص في مساعدتنا: أطباء، معالجو النطق، مدرسون، العائلة وأصدقاء، كلهم ساعدونا لمساعدة ابننا. كانت رحلة طويلة، ولكنني كنت أعلم بأننا كنا على المسار الصحيح. مجددا كنا نعمل أنا وزوجتي معا. على العشاء كنا نتمرن على الكلمات مرة بعد مرة وببطء، ابتداء بإعادة بضعة كلمات. كل كلمة، كل ابتسامة، كل مرة جرب فيها طعاما جديدا كانت احتفالا. في البداية لم يكن لدينا الكثير من دعم العائلة. حتى عندما أتى والدي للعيش معنا في أستراليا كان الأمر صعبا. اعتقدا بأننا ملعونون. كانا يخشيان بأن حفيدهم لن يكبر كي يحقق مسؤولياته كرجل. واعتقد ولفترة من الوقت أن هذا تسبب في الكثير من خيبة الأمل لوالدي. قد يكون من الأسهل لهم قبول إعاقة جسدية بإمكانهم رؤيتها. مع مرور الوقت أصبح لدى والدي فهما أفضل لما هو التوحد. عندها أصبحا قادرين على أن يكونا أكثر دعما وتعاطيا. تدعو أم ابني بركتها الصغيرة. كانت واحدة من مدرسيه مجدوها، فهمت بأن كرة القدم هي اهتمامه الأساسي، واستعملت هذا الاهتمام لإشغاله في كل شيء: الرياضيات، العلوم، القراءة. أيا كانت المادة الدراسية كانت تستعمل كرة القدم لشرح أي شيء. عندما بلغ 12 سنة أصبح باستطاعته أن يقول لك اسم كل لاعب في كأس العالم. يظهر الأولاد الذين لديهم التوحد بأنهم موجودون في عالمهم الخاص، رغم أنه لم يظهر عليه بأن ذلك يهمه. إن فكرة كون ابني وحيدا للأبد كانت تطاردني. كون عائلته هي وحدها التي تهتف له في الحديقة الخلفية، عدم تكوين أصدقاء على الإطلاق، كان يفطر قلبي. قررت التحدث مع المدرسة عن الانضمام لفريقها في كرة القدم. شرحت بأنه قد يجد ذلك صعبا. حاول اللعب مع أولاد آخرين، ولكنه لم يظهر عليه بأنه يفهم كيف يبدأ أو ماذا يقول أو يفعل. ولكنني شعرت بحق بأن تلك كانت الطريقة الفضلى لتطوير المهارات الاجتماعية التي يحتاجها. وافق المدرب على أن يحاول وأن يضمه. تطلب ذلك الكثير من الصبر من كل شخص. ولكنه كان يستحق الجهد. كانت هناك أوقات تركنا الأمل فيها، ولكنني وجدته مجددا مع القبول والتعلم. ذهب ابننا إلى مخيم كرة القدم في نهاية الأسبوع، المدة الأطول التي ابتعد فيها عنا خلال 17 سنة. أنا فخور به كثيرا. لقد حققنا إنجازا كبيرا كعائلة. ليس ممكنا أبدا أن نعرف المسار الذي ينتظرنا، ولكنني أعلم أنه يعتمد على ما أفعله اليوم. اليوم أنا لست ضائعا. أنا لست قلقا على الماضي والمستقبل. اليوم أنا مع ابني.